أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وآت ذا القربى حقه، يعني صلة الرحم، وأراد به قرابة الإنسان وعليه الأكثرون. عن علي بن الحسين أراد به قرابة الرسول صلى الله عليه وسلم. والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، أي لا تنفق مالك في المعصية. وقال مجاهد: لو أنفق الإنسان ماله كله في الحق ما كان تبذيرا، ولو أنفق مدا في باطل كان تبذيرا. وسئل ابن مسعود عن التبذير فقال: إنفاق المال في غير حقه. قال شعبة: كنت أمشي مع أبي إسحاق في طريق الكوفة فأتى على باب دار بني بجص وآجر، فقال: هذا التبذير. وفي قول عبد الله: إنفاق المال من غير حقه. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، أي أولياءهم. والعرب تقول لكل ملازم سنة قوم هو أخوهم. وكان الشيطان لربه كفورا جحودا لنعمه. وإما تعرضن عنهم نزلت في مهجع وبلال وصهيب وسالم وخباب، كانوا يسألون النبي صلى الله عليه وسلم في الأحايين ما يحتاجون إليه ولا يجد، فيعرض عنهم حياء منهم ويمسك عن القول، فنزل: وإما تعرضن عنهم. وإن تعرض عن هؤلاء الذين أمرتك أن تؤتيهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها، انتظار رزق من الله ترجوه أن يأتيك، فقل لهم قولا ميسورا لينا وهي العدة، أي عدهم وعدا جميلا. وقيل القول الميسور أن تقول: يرزقنا الله وإياك. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. قال جابر: أتى صبي فقال: يا رسول الله، إن أمي تستكسيك درعا، ولم يكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قميصه. فقال للصبي: من ساعة إلى ساعة يظهر، فعد وقتا آخر. فعاد إلى أمه فقالت: قل له إن أمي تستكسيك الدرع الذي عليك. فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم داره، فنزع قميصه فأعطاه إياه، وقعد عريانا. فأذن بلال بالصلاة فانتظروه فلم يخرج، فشغل قلوب أصحابه، فدخل عليه بعضهم فرآه عريانا، فأنزل الله تعالى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، يعني ولا تمسك يدك عن النفقة في الحق كالمغلولة يده لا يقدر على مدها. ولا تبسطها بالعطاء كل البسط فتعطي جميع ما عندك، فتقعد ملوما يلومك سائلوك بالإمساك إذا لم تعطهم. والملوم الذي أتى بما يلوم نفسه أو يلوم غيره، محسورا منقطعا بك لا شيء عندك تنفقه، يقال منقطعا بك، محسورا منقطعا بك لا شيء عندك تنفقه، يقال حسرته بالمسألة إذا ألحفت عليه. ودابة حسيرة إذا كانت كالة رازحة. قال قتادة: محسورة نادما على ما
فرط منك. إن ربك يوسع الرزق لمن يشاء ويقدر أن يقتر ويضيق، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. قوله تعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق فقر، نحن نرزقهم وإياكم، وذلك أن أهل الجاهلية كانوا يئدون بناتهم خشية الفاقة فنهوا عنه، وأخبروا أن رزقهم ورزق أولادهم على الله تعالى. إن قتلهم كان خطأ كبيرا. قرأ ابن عامر وأبو جعفر خطأ بفتح الخاء والطاء مقصورا، وقرأ ابن كثير بكسر الخاء ممدودا، وقرأ الآخرون بكسر الخاء وجزم الطاء، ومعنى الكل واحد أي إثما كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. سبق الكلام أن هذه الآيات التي نحن بصدد تفسيرها، وهي الآيات التي تبدأ من الآية 22 من سورة الإسراء، وهي قوله تعالى: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا، وحتى الآية 39 من هذه السورة الكريمة، وهي قوله تعالى: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. 18 آية فيها جملة من الأوامر والنواهي مشتملة على حق الله تعالى وحق عباده. ابتدأها الله عز وجل بحقه الأعظم بأن نهى نهيا شديدا عن الشرك، فقال: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. ثم أردف بالأمر بتوحيده عز وجل فقال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ثم بدأ ببيان حقوق العباد وأعظمهم حقا وأوجبهم أمرا الوالدان، فقال جل وعلا: وبالوالدين إحسانا. وسبق الكلام على آية وقضى ربك في الدرس الماضي. وبعد الأمر بحقوق الوالدين أمر تعالى بحقوق القربى، والقربى لا يكون قربهم إلا من الوالدين أو أحدهما، فالإخوة والأخوات قربهم من الوالدين جميعا إذا كانوا أشقاء، أو من أحدهما إذا كانوا غير أشقاء. والأعمام والعمات قربهم من جهة الأب، والأخوال والخالات قربهم من جهة الأم، فكل القرابات يدلون بأحد الوالدين وإن بعدوا. لذا لما أمر الله عز وجل ببر الوالدين أمر ببر وصلة من سبب قرابته الوالدان أو أحدهما، كما روي عن مقدام بن معدي كرب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يوصيكم بأمهاتكم ثم يوصيكم بأمهاتكم ثم يوصيكم بآبائكم ثم يوصيكم بالأقرب فالأقرب. وللقرابة والرحم حق الصلة، وقد جاءت الآثار بتأكيد ذلك، ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ من خلقه قالت الرحم: هذا مقام العائد بك من القطيعة. قال: نعم، أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى يا ربي. قال: فهو لك.
وقطيعة الرحم ذنب يعجل الله عقوبته في الدنيا مع عقوبة الآخرة المتأخرة العظيمة. فعن نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أبو بكرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم. رواه الترمذي وصححه الألباني. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يبسط في رزقه وأن ينسأ له في أثره، من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. وقد ذكر بعض المفسرين بقوله أن المقصود بقوله تعالى: وآت ذا القربى حقه، هم قرابة الرسول صلى الله عليه وسلم، ويروون في ذلك حديثا أورده الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله، فقال عند تفسير هذه الآية، قال الحافظ ابن كثير: وقال الحافظ أبو بكر البزار حدثنا عباد بن يعقوب قال حدثنا أبو يحيى التميمي قال حدثنا فضيل بن مرزوق عن عطية عن أبي سعيد قال: لما نزلت وآت ذا القربى حقه دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة فأعطاها فدك، ثم قال: لا نعلم حدث به عن فضيل بن مرزوق إلا أبو يحيى التميمي وحميد بن حماد بن أبي الخوار. وهذا الحديث مشكل. قال الإمام الحافظ بن كثير: وهذا الحديث مشكل لو صح إسناده، لأن الآية مكية، وفدك إنما فتحت مع خيبر سنة 7 من الهجرة، فكيف يلتئم هذا مع هذا؟ فهو إذن حديث منكر. وهذا كل كلام الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله، يقول: فهو إذن حديث منكر، والأشبه أنه من وضع الرافضة. وصدق رحمه الله، فما أكثر الروايات المتكلفة التي يشم منها رائحة الرفض، ولا تخفى على البصير الناقد صيارفة الروايات أئمة الحديث كهذا الإمام الجهبذ رحمه الله ورحم إخوانه من أئمة الحديث والعلم وجزاهم عنا خيرا، فقد بينوا الروايات المشكوك فيها، والتي يعني قد يضعها أهل البدع لنصرة بدعتهم، وما أكثر ما يضعون. والخطاب هنا في هذه الآيات التي نحن بصددها هي إما خطاب مفرد وإما خطاب بالجمع، فأكثر الآيات خطاب مفرد، ثم يأتي الخطاب بالجمع. وهذا الخطاب لا يفهم منه أنه خطاب للرسول صلى الله عليه وسلم، وقد سبق معنا في الدرس الماضي، بل هو خطاب لمن يصلح له الخطاب ممن يتلقى الخطاب، فهو خطاب لك أنت المتلقي القارئ، ولا تجعل مع الله إلها آخر. ولذلك يعني وقع الخلل في فهم هذه الآيات، حتى أورد حديث ليس بشيء كما سمعتم من الحديث الغلام الذي جاء يطلب درعا من النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاه الدرع حتى جلس عريانا، هذا ليس بشيء. فليس بشيء الحديث. ثم إن الخطاب ليس للرسول صلى الله عليه وسلم، بل هو الخطاب لمن يصلح له الخطاب من الذين يتلقون هذا القرآن ويقرؤون هذا القرآن، ممن يخاطبهم القرآن. وقد جاء
الخطاب بالجمع في مثل قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ألا تعبدوا فهذا جمع، فقد أتى الخطاب مفردا ثم جاء جمعا ثم رجع مفردا، فهو يتغير، والمقصود كله في ذلك المخاطب بالقرآن، وهو أنا وأنت ومن يتلقى هذا القرآن إلى قيام الساعة. وقد جاءت آيات كثيرة في تأكيد حق القرابة والإحسان إليهم، فقال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال تعالى: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وقال تعالى: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقوله تعالى: وآتي أي أعطي، لأن الإيتاء الإعطاء، وهو حقيقة في إعطاء الأشياء ومجاز في الأمور المعنوية. وذا القربى صاحب القرابة من الأب أو الأم أو منهما جميعا كما تقدم. والمسكين من أصابته المسكنة والضعف والذلة، ولما كانت قلة ذات اليد سببا في الغالب للمسكنة أطلق على قليل ذات اليد مسكينا، فالمسكين بكسر الميم أصله في اللغة الخاضع الذليل المقهور وإن كان غنيا، والمسكنة هي الذل والخضوع وتواضع الحال. قال الله تعالى: وضربت عليهم الذلة والمسكنة، أي الذل والهوان. فالمسكين بهذا الاعتبار قد يكون فقيرا وغنيا. قيل سمي بذلك، المسكين سمي بذلك لسكونه إلى الناس أو لأنه من قلة المال سكنت حركاته، ولهذا قال تعالى: أو مسكينا ذا متربة، أي لاصق بالتراب من شدة الحاجة. وقد تقع المسكنة على الضعف. قال سيبويه: المسكين من الألفاظ المترحم بها، يا فلان مسكين، يعني حتى ولو كان غنيا، مسكين يعني في حاله، في فكره، في عقله، في كذا إلى آخره. قال سيبويه: المسكين من الألفاظ المترحم بها، تقول مررت به المسكين. ومن تأمل إطلاقات القرآن على الفقير والمسكين تبين له أن الفقير والمسكين مثل الإسلام والإيمان من الألفاظ التي قال فيها العلماء: إذا اجتمعت افترقت، أي يكون لكل منهما معنى خاص، وإذا افترقت اجتمعت، أي إذا ذكر أحدهما منفردا عن الآخر كان شاملا لمعنى اللفظ الآخر الذي يقرن به، كما في آية التوبة: إنما الصدقات للفقراء والمساكين، فلما اجتمع افترقا، صار لكل واحد منهما معنى. لكن الراجح في معنى المسكين أن المسكين من يجد بعض كفايته. يعني اختلف العلماء وأهل اللغة وأهل التفسير في معنى المسكين والفقير والفرق بينهما على أقوال، أيهما أشد حاجة. قيل الفقير أشد حاجة وقيل المسكين أشد حاجة، لكن الأرجح من الأقوال أن المسكين أقل حاجة والفقير أشد حاجة.
فالمسكين من يجد بعض كفايته، والفقير من لا يجد شيئا. لهذا بدأ الله به في آية الصدقات، يعني آية الزكاة، آية التوبة: إنما الصدقات للفقراء والمساكين، وذلك للاهتمام بشأنهم. الفقراء هم الأول، فبدأ بهم لحاجتهم وشدة حاجتهم وفاقتهم، فدل على أنهم أهم، وإنما يبدأ بالأهم فالأهم، وإنما يبدأ بالأهم فالأهم. قال علي بن حمزة: وأنت إذا تأملت قوله تعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين، وجدته سبحانه قد رتبهم، فجعل الثاني أصلح حالا من الأول، والثالث أصلح حالا من الثاني، وكذلك الرابع والخامس والسادس والسابع والثامن إلى آخر هذه الأصناف. وذكر الله المساكين في سورة الكهف، أصحاب السفينة، عند قوله تعالى: وأما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر، فأخبر أنهم مساكين، وأثبت لهم ملكية السفينة حين نسبها إليهم، وهي تساوي مقدارا من المال، وأنهم يعملون عليها في البحر. وكلام الله عز وجل أولى ما يحتج به. قال ابن قتيبة رحمه الله، ومن علماء اللغة: ومما يضعه الناس في غير موضعه الفقير والمسكين، لا يكاد الناس يفرقون بينهما، وقد فرق الله تعالى بينهما في آية الصدقات، يعني آية التوبة، ولم يجمعهما باسم واحد، فقال عز اسمه: إنما الصدقات للفقراء والمساكين، وجعل لكل صنف منهما سهما. أما ابن السبيل في قوله وابن السبيل فهو المسافر المجتاز في بلد ليس معه شيء يستعين به على سفره واحتاج، فتجب مواساته حتى يرجع إلى موطنه، وهو أحد من تجب لهم الزكاة، كما في آية إنما الصدقات. وقوله جل وعلا: وآت ذا القربى حقه، الضمير يعود على ذي القربى، وعطف عليه المسكين وابن السبيل، وأضاف الحق إليهم إضافة تمليك، فهو حق ثابت لهم لا جدال فيه لذي القربى والمسكين وابن السبيل والقريب حقه أعظم، والقريب حقه الصلة بكل معانيها، ومنها صلته بالمال إن كان بحاجة إلى المال، فالصدقة عليه صدقة وصلة، كما صح الحديث في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعن سلمان بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدقة على المسكين صدقة، وعلى ذي الرحم 2 صدقة وصلة. رواه الترمذي والنسائي وغيرهم. وتأمل أنه تعالى قال في حق القريب والمسكين وابن السبيل: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ولم يقل في الوالدين حقهما، بل قال: وبالوالدين إحسانا، ليرغب في زيادة البر والإحسان للوالدين زيادة لا منتهى لحدها، دلت عليها لفظة إحسانا كما مر معنا في الدرس الماضي السابق، فهي مصدر مؤكد، مفعول مطلق ومصدر مؤكد: أحسنوا إليهما إحسانا، ليشمل الإحسان كله. لا، بل إن الله تعالى أفاض في تحذيرات وتوجيهات عظام في آية وقضى ربك، فقال: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقوله تعالى: ولا تبذر تبذيرا، التبذير لغة التفريق، مصدر بذر يبذر تبذيرا، وأصله إلقاء البذر في الأرض ينبت، فهو يلقيه يمنة ويسرى. الذي يبذر يلقي البذر في الأرض يمنة ويسرى، فاستعير لكل مضيع لماله، فيقال بذر ماله، أفسده وأنفقه في السرف، وكل ما فرقته وأفسدته فقد بذرته.
والمبذر المسرف في النفقة. وأصل هذه المادة يدل على نثر الشيء وتفريقه، ومعنى التبذير اصطلاحا هو تفريق المال في غير وجهه. والإسراف والتبذير بينهما عموم وخصوص. قال ابن عابدين رحمه الله: التبذير يستعمل في المشهور بمعنى الإسراف، والتحقيق أن بينهما فرقا، وهو أن الإسراف صرف الشيء فيما ينبغي زائدا على ما ينبغي، والتبذير صرف الشيء فيما لا ينبغي. والإسراف في اللغة كما قال ابن منظور في لسان العرب: أسرف الرجل إذا جاوز الحد، وأسرف إذا أخطأ، وأسرف إذا غفل، وأسرف إذا جهل. فصرف الشيء فيما ينبغي زائدا على ما ينبغي بخلاف التبذير، فإنه صرف الشيء فيما لا ينبغي، وقد يجتمعان فيكون لهما المعنى نفسه أحيانا، وقد ينفرد الأعم وهو الإسراف. والذي يظهر والله أعلم أن لا علاقة بين قوله ولا تبذر تبذيرا وبين قوله في أول الآية وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، فإن هذا النهي مستقل لا علاقة له بما قبله، إلا من حيث أن المبذر للمال عادة لا يبقى في يده ما يواسي به القريب والمسكين وابن السبيل، وليس من معناه التحذير من زيادة العطاء للقريب أو المسكين أو ابن السبيل. فقد كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعطي عطاء كثيرا، حتى لقد وصف عطاؤه صلى الله عليه وسلم بأنه عطاء من لا يخشى الفقر، كما قال أنس رضي الله عنه فيما رواه مسلم وغيره: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه. فجاءه رجل فأعطاه غنما بين جبلين، فرجع إلى قومه فقال: يا قوم أسلموا، فإن محمدا يعطي عطاء لا يخشى الفاقة. قال مجاهد: لو أنفق إنسان ماله كله في الحق لم يكن مبذرا، ولو أنفق مدا في غير حق كان مبذرا. والتبذير فيه تضييع للمال، وقد جاء النهي عن إضاعة المال. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. متفق عليه. ومن بذر ماله وأضاعه تغيرت حاله من الغنى إلى الفقر، وهذا مشاهد محسوس، فقد افتقر خلق كثير بالإسراف والتبذير في اللذات والشهوات وغيرها من الكماليات. وقد قيل: ما عال من اقتصد، وقيل: لا عيلة على مصلح ولا مال لأخرق، وقيل: التبذير يبدد الكثير. مهما كان عند الإنسان من مال كثير إذا بذر فإنه يذهب. والتبذير في الإنفاق على النفس والأهل والعيال، ولا يدخل في ذلك الإنفاق في وجوه الخير. فقوله ولا تبذر تبذيرا هذا لا يشمل وجوه الخير أبدا. والإنسان في حياته يعيش بين فقر وغنى، والعاقل يجتهد في تحسين حاله وحال من يعول بالاكتساب من الحلال واستثمار المال في المباح وفيما ينفع، وعدم تبذيره. ثم إن التبذير لا يختص بالغنى، فكم من فقير مبذر، بعض الفقراء يصير عنده مال يبذره سريعا، فكم من فقير مبذر وكم من غني مقتصد. وهذا يعود إلى العقل وحسن التدبير والاهتداء بهدي الكتاب والسنة. ولابن الجوزي رحمه الله كلاما رصينا في هذا الباب، قال: العاقل يدبر بعقله عيشته في الدنيا، فإن كان فقيرا اجتهد في كسب وصناعة تكفه عن الذل للخلق،
وقلل العلائق واستعمل القناعة، فعاش سليما من منن الناس عزيزا بينهم. وإن كان غنيا فينبغي له أن يدبر في نفقته، يعني يحسن التدبير، يدبر في نفقته خوف أن يفتقر فيحتاج إلى الذل للخلق. ومن البلية أن يبذر في النفقة ويباهي بها ليكمد الأعداء، كأنه يتعرض بذلك إن أكثر لإصابته بالعين. وينبغي التوسط في الأحوال وكتمان ما يصلح كتمانه، وإنما التدبير حفظ المال، والتوسط في الإنفاق وكتمان ما لا يصلح إظهاره. وقوله تعالى: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان للإنسان لربه كفورا. المبذرون جمع مبذر، وهو من كان أغلب إنفاقه تبذيرا، فمن كان هذا حاله شابه الشياطين، ولهذا صار أخا لهم بالمشاكلة. فهو هنا وصف مستعار للملازم غير المفارق، لأن ذلك شأن الأخ، كقولهم أخو الجهل، كما قال الشاعر: ذو العقل يشقى في النعيم بعقله، وأخو الجهالة في الشقاوة ينعم. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله: ولأن الشيطان لا يدعو إلا إلى كل خصلة ذميمة، فيدعو الإنسان إلى البخل والإمساك، فإن عصاه دعاه إلى الإسراف والتبذير. والله تعالى إنما يأمر بأعدل الأمور وأقسطها، ويمدح عليه، كما في قوله تعالى عن عباد الرحمن الأبرار: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. وقوله: وكان الشيطان لربه كفورا، لما كان من يصرف جميع ما أعطاه الله تعالى من القوى والقدر إلى غير ما خلقت له من أنواع المعاصي والشرور، يقع في كفر نعمة الله تعالى. وكان هذا شأن الشياطين، جعل من بذر المال وصرفه في غير وجهه مشابها ومشاكلا للشياطين من هذا الوجه. وقوله تعالى: وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. هذا الخطاب لمن؟ وين الذي قررنا؟ الخطاب لمن يصلح له الخطاب، وليس للنبي صلى الله عليه وسلم على الصحيح، فهو خطاب لكل من يصلح له الخطاب ممن يتلقى هذا القرآن. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. فيرشد الله تعالى في هذه الآية عباده إلى خلق كريم في الرد على من ألجأته الحاجة، وأدلى عليك بالتصريح أو بالتلميح لتسد خلته وتقضي حاجته، ثم لم يكن لديك القدرة على ذلك، ألا تغلق في وجهه الأبواب، بل تعده بالتيسير والتسهيل، رجاء طمعا ورجاء وابتغاء لرحمة الوهاب سبحانه أن يجعل على يديك سد خلته وقضاء حاجته. فقال جل وعلا: وإما تعرضن عنهم، خطاب لمن يصلح له خطاب وليس للرسول صلى الله عليه وسلم، فهذا الخطاب عام في هذه الآيات كلها. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. قال مجاهد وعكرمة وسعيد بن جبير والحسن وقتادة: هذا بالوعد الحسن، يعني تعدهم وعدا حسنا، فتقول إذا تيسر الأمر إن شاء الله يتيسر ونساعدك ونقضي حاجتك ونحو ذلك. ثم قال تعالى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. لما نهى الله تعالى عن التبذير، وهو مجاوزة الحد في الصرف والإنفاق على النفس والعيال، وكانت للنفوس منازع مختلفة، فمن الناس من ينزع إلى التبذير والإسراف، ومنهم من ينزع إلى التقتير والإجحاف. أرشد الله تعالى إلى التوسط في ذلك،
فقال ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، وهذا حال المقتر، صورته صورة من غلت يده أي ربطت إلى عنقه، أنى له أن يأخذ أو يعطي إذا كانت يده مغلولة. ثم قال بعدها ولا تبسطها كل البسط، فهذا مجاوزة للحد في الإنفاق، بأن بسط يده بسطا دائما كاملا يوشك مع هذا البسط أن لا يبقى له مال، لذا قال بعدها سبحانه فتقعد ملوما محسورا. وفي هذا مقصد بلاغي ومعنى بلاغي، وهو كما يقوله البلاغيون اللف والنشر. ففي ختم الآية لف ونشر، فمن أمسك المال وغل يده ولم ينفقه على من وجبت عليه نفقته من قريب أو غيره أصبح ملوما عند الناس من القربى وغيرهم، كما قال الشاعر ومن يكو ذا مال فيبخل بماله على قومه يستغنى عنه ويذمم. ومن بسط يده بسطا كاملا وبذر ماله في غير وجهه أوشك أن يذهب ماله ثم يكون حسيرا، وهو من الحسرة والندم على ما فات أوانه. وقيل هي الدابة التي عجزت عن السير فوقفت ضعفا وعجزا. وهذا كله كما سبق في الإنفاق على النفس والأهل ونحو ذلك، كما وصف الله عز وجل عباده عباد الرحمن بقوله والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. هذا في شأن الإنفاق على النفس والعيال. فالتوسط هو ما يدل عليه العقل، والحكمة، ويؤيده القرآن والسنة. ومن جميل الشعر في هذا فلا تغلو في شيء من الأمر واقتصد كلا طرفي قصد الأمور ذميم. وهذا كما سبق لا يكون في الإنفاق على وجوه الخير، وذلك لأن الإنفاق في وجوه الخير لا حد له. أبو بكر أنفق ماله كله، لكن لا بد من أخذ العناية بمن يعوله. حتى في الإنفاق في الخير ينبغي أن يأخذ العناية بمن يعولهم فيعطيهم ما يكفيهم في حياته وبعد مماته. ولذلك جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الثلث والثلث كثير، إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. فالأولى بك أولا أن تكفي حاجة من تعول من أبناء وأسرة، الكفاية التامة، ليس الكماليات الزائدة المبالغ فيها لا، هو الكفاية التامة. ثم بعد ذلك تنفق في وجوه الخير النفقة التي يكون ذخرها لك عند الله عز وجل. فالإسراف فالتبذير هو في هذا الشأن وليس في وجوه الخير. والناس عادة أبسط يدا وأكثر إنفاقا على النفس والأهل، لكن إذا جاءت وجوه الخير يقبضون أيديهم، وهذا من الشيطان ومن ضعف الإيمان. فمن قوي إيمانه فإنه ينفق، ومن غلبه شيطانه فإنه يقتر ويمسك. ولذلك جاء في الأثر إن الرجل لا يخرج صدقته حتى يفك لحيي 70 شيطانا، يعني كأن 70 شيطان عضوا على المال، فلا يستطيع أن يأخذ هذا المال لينفقه حتى يفك لحيي 70 شيطانا. هذا جاء في الأثر. ثم قال تعالى إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. فيخبر تعالى في هذه الآية أن بسط الرزق للعباد
جار على مقتضى حكمته سبحانه وعلمه بعباده، كما قال تعالى: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبيرا بصيرا. إنه بعباده خبير بصير كذا. وقد جاء في الأثر: إن من عبادي من لا يصلحه إلا الفقر ولو أغنيته لأفسدت عليه دينه، وإن من عبادي من لا يصلحه إلا الغنى ولو أفقرته لأفسدت دينه. فسبحان العليم الخبير بعباده، كما قال سبحانه في كتابه: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ونقف على قوله تعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.